بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد أيها الإخوة الصائمون والصائمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال في هذا الشهر الفضيل المبارك. أيها الإخوة، لا شك أن الكثير من الصائمين سيقبلون على تلاوة القرآن الكريم في هذا الشهر المبارك، ولا غرابة في ذلك، لأن القرآن الكريم أنزله الله تبارك وتعالى في هذا الشهر الكريم، إذ أن الله تبارك وتعالى شرف رمضان بنزول القرآن الكريم. قال تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ولا شك أن فضل التلاوة عند الله تبارك وتعالى لها فضل وثواب كبير. يقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم مبينا لنا في واحدة من هذه الآيات عن فضل القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم يرجون تجارة لن تبور. تجارة مع الله تبارك وتعالى غير خاسرة. ولا شك أيها الإخوة أن التجارة مع الله تبارك وتعالى تختلف عن التجارة في الدنيا. التجارة في الدنيا قد تكون خاسرة، لكن التجارة مع الله تبارك وتعالى مضمونة الربح، وأيضا الربح فيها أو الثواب فيها غير محدد لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى. وبين لنا النبي عليه الصلاة والسلام أيضا من فضل تلاوة القرآن وثمار التعامل الصحيح الإيجابي مع القرآن الكريم أن هذا القرآن سيكون شفيعا للعبد يوم القيامة، يكون شفيع للصائم يوم القيامة. يقول عليه الصلاة والسلام: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: إي ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: إي ربي منعته النوم بالليل فشفعني فيه فيشفع. كذلك أيها الإخوة، بين لنا الله تبارك وتعالى أيضا في آيات كثيرة أخرى فضل تلاوة القرآن الكريم. وكذلك النبي عليه الصلاة والسلام بين لنا فضل هذه التلاوة والثمار الطيبة المتحققة من التلاوة الصحيحة التي تكون على مراد الله تبارك وتعالى ومراد رسوله عليه الصلاة والسلام، وهو أن يثيبنا الله تبارك وتعالى على كل حرف أو بكل حرف نتلوه حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. قال عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ولكن هنا أيها الإخوة لا بد من التوقف عند مسألة من المسائل المهمة جدا والتي ينبغي علينا أن نذكركم بها، وهي: كيف يتحقق الثواب من الله تبارك وتعالى لنا على تلاوتنا للقرآن الكريم بكل حرف حسنة؟ هل بتلاوة الآيات والسور وربما ختم القرآن الكريم مرات متعددة في رمضان وفي غير رمضان دون أن نتدبر هذا الكتاب، دون أن نتدبر القرآن الكريم، دون أن نتدبر الآيات، دون أن نقف عند حدوده، دون أن نأتمر بأوامره وننتهي بنواهيه؟ الجواب: كلا. التلاوة التي أرادها الله تبارك وتعالى منا هي تلاوة التدبر، هي تلاوة تطبيق الأحكام، تطبيق أحكام القرآن الكريم. لذلك يقول الله تبارك وتعالى مبينا لنا هذه الحقيقة. قال تبارك وتعالى: الذين آتيناهم الكتاب، أي القرآن، الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. وحق التلاوة هو تلاوة التدبر وتلاوة تطبيق
الأحكام، أحكام القرآن الكريم. بمعنى آخر أيها الإخوة، أن هذا القرآن الكريم هو عبارة عن 6348 آية. بمعنى آخر 6348 قانون. هذه القوانين تنظم حياة الفرد مع الخالق، وتنظم أيضا حياة الفرد مع بقية أفراد المجتمع. هذه الآيات أيها الإخوة تتعلق بتنظيم المعاملات وتنظيم الأخلاق وأيضا تنظيم العبادات التي أمر بها المسلم. بالتالي فإن هذه القوانين أو هذه الآيات تنظم حياة المجتمع. لذلك الصحابة وهذه الأمة التي نحن وأنتم جزء منها لما تعاملت مع القرآن الكريم تعامل اعتبرت أن هذه الآيات قوانين، طبقت هذه القوانين على سلوكهم، أصبح هذا القرآن الكريم مصدر من مصادر إخراجهم من الظلمات إلى النور. قال تبارك وتعالى في كتابه الكريم: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. إذن كيف يكون هذا القرآن مصدر لإخراج الناس من الظلمات إلى النور إن لم يكن بتدبر الآيات وتطبيق الأحكام؟ لذلك مرة أخرى أقول الصحابة وهذه الأمة لما تعاملت مع القرآن الكريم كقوانين طبقته على سلوكها كتب الله تبارك وتعالى لهم الحياة الآمنة المطمئنة الكريمة ووضعهم على المسار الصحيح. ولما تعاملنا اليوم مع القرآن الكريم بطريقة غير صحيحة حقيقة، نمر على الكلمات على الحروف والآيات ونمر على الأحكام دون أن يكون لها تأثير على سلوكنا، لم يعد هذا القرآن الكريم وسيلة من وسائل إصلاح الفرد والمجتمع، وحصل لنا ما يحصل من ضعف وهوان وتخلف في كثير من مجالات حياتنا. إذا نحتاج إلى أن نتعامل مع القرآن الكريم بآلية صحيحة كما أرادها الله تبارك وتعالى، وهي آلية التدبر وتطبيق قوانين الله تبارك وتعالى على سلوكنا. وقد حذرنا أيها الإخوة الصائمون النبي عليه الصلاة والسلام من التلاوة الخاسرة، التلاوة التي ليس لها ثواب من الله تبارك وتعالى، وأيضا التلاوة التي لا تعود بالنفع علينا. يقول عليه الصلاة والسلام: سيخرج من أمتي قوم يشربون القرآن كشربهم اللبن، أي يسلقونه بألسنتهم سلقا دون أن يكون تأثير لهذه الآيات ولهذه القوانين على سلوكهم. وقد علق أحد التابعين وهو أبو عبد الرحمن السلمي رحمه الله على هذا الحديث، وهو يقول: حدثني ممن كانوا يقرؤون القرآن، أي من الصحابة الأفاضل كأمثال كعثمان وعلي وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهم، أنهم كانوا يحفظون من النبي عليه الصلاة والسلام 10 آيات ثم لا يجاوزونها حتى يتعلمون منها العلم والحكم، أي يتدبرون ويتعلمون الأحكام ويطبقون الأحكام على سلوكهم. يقول هذا التابعي يقول: فتعلمنا منهم، أي من الصحابة، العلم والحكم، وسيرث هذا القرآن قوم يشربونه كشرب الماء لا يجاوز حناجرهم، وأشار إلى حنجرته. فلاحظ أيها المسلم الكريم إذن طريقة التعامل الصحابة مع القرآن الكريم، وأيضا ما حذر منه النبي عليه الصلاة والسلام من التلاوة الخاسرة. ويقول أبو عبد الرحمن ويقول الصحابي الجليل أبو الدرداء، وهو يصف لنا تلاوته وتلاوة الصحابة أيضا للقرآن الكريم، يقول: لم تبقى آية في كتاب الله، آية ناهية أو آمرة، إلا وسألتني فريضتها. تسألني الآمرة هل ائتمرت، وتسألني الناهية هل انتهيت، فأعوذ بالله من علم لا ينفع. إذن هذا الصحابي أيها الصائم الكريم يستعيذ بالله تبارك وتعالى من التلاوة الخاسرة، التلاوة التي ليس فيها تدبر وليس فيها تطبيق للإحكام. وقد ورد عن النبي عليه الصلاة والسلام حقيقة في حديث آخر قوله عليه الصلاة والسلام:
يقرؤون القرآن يحسبون أنه لهم وهو عليهم. يشير النبي عليه الصلاة والسلام إلى التلاوة الخاسرة التي ليس فيها تدبر وليس فيها تطبيق الأحكام. إذن أيها الإخوة، نحتاج إلى أن عندما نتلو كتاب الله تبارك وتعالى في رمضان وفي غير رمضان نحتاج إلى التدبر أولا، ومن ثم تطبيق الأحكام. إن مررنا بآية فيها أمر فعلينا أن نأتمر بما أمرت به الآية، وإن مررنا بآية فيها نهي فعلينا أن ننتهي بما نهت به الآية. هذه هي التلاوة الصحيحة. إن تلونا القرآن الكريم بهذه الآلية الصحيحة فسيكون هنا القرآن الكريم مصدر لإصلاح الفرد والمجتمع، ومصدر من مصادر تحقيق الإصلاح وتحقيق الأمن العام في المجتمع. وإن لم نتعامل حقيقة مع القرآن الكريم بهذه الطريقة التي أمرنا الله تبارك وتعالى وهي تلاوة التدبر وتطبيق الأحكام، فلا يكون القرآن الكريم مصدر من مصادر إصلاحنا. إذن أيها المسلم الكريم، أيها الصائم، لا يكن همك كم ستقرأ من القرآن الكريم، كم ستختم، يعني تحسب ختمات في هذا الشهر الكريم. ليكن همك عندما تتلو كتاب الله تبارك وتعالى التدبر وتطبيق الأحكام، حتى يكون هذا القرآن الكريم مصدر من مصادر تحقيق إصلاح الفرد وإصلاح المجتمع، وبالتالي حتى يتحقق وعد الله تبارك وتعالى لنا، وهو أن يأجرنا الله تبارك وتعالى على تلاوتنا على كل حرف حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم من التالين لكتاب الله الواقفين عند حدوده وأحكامه. نسأله تبارك وتعالى وإياكم أن يرفعنا ويرحمنا بالقرآن العظيم، إنه نعم المولى ونعم النصير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.